السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة لمسة مريم. اليوم ان شاء الله غنديروا mini tacos اللي كيجيو غزالين بزاف، كنتمنى انكم تجربوهم. بقاو معايا باش نشوفوا المقادير والطريقة. كنديروا شوية ديال الزيت، كنديروا بصله مشلضه، كنديروا الكفتة ديال الدجاج، كنديروا شوية ديال الملحة، كنديروا شوية ديال البزار، واحد جوج فصوص ديال الثوم كبار، كنخلطوا مع الناصر تتشحر لنا مزيان. كندير شوية ديال القزبر والمعدنوس، نخلطو مزيان. هنا كنضيف شوية ديال، هنا كنضيف واحد شوية ديال الحرقوم بلدي باش يعطينا واحد اللون. كنعتذر منكم البنات حيت ما كنحطش وصفات بزاف وكنغبر عليكم مده طويلة بحكم الدراسة والامتحانات على الابواب. عندنا امتحانات بعد العيد مباشرة، هكاك علاش فاش كنشوف شي وقت فراغ كنخطفو ونسجل لكم شي وصفه. كاينين بزاف ديال الوصفات ولكن للاسف الوقت اللي ما كاينش. ان شاء الله بعد الامتحانات غادي نتفرغ ان شاء الله للقناة وغنحط لكم وصفات متنوعة كثيرة ان شاء الله اللي غادي تنال الاعجاب ديالكم. كما كتشوفوا الوصفة ديالنا ديال الدجاج الحشوه ها هي نشفات لينا مزيان من داك الماء ديال البصله. دابا غنضيفو اما نضيفو صوص اندلس او algérienne او مايونيز او la moutarde، يعني اللي عندكم ممكن تستغناو ولا ما عندكم حتى حاجة ممكن تستغناو عليها. انا غندير غير تقريبا واحد المعلقة ولا جوج. باش نديرو المذاق بحال ديال طاكوس تماما. ممكن الا ما عندكم حتى شي صوص ممكن تستغناو عليه، يعني ما تحتاجوش كاع ديروا حتى حاجة، تكتفيو غير بهاد الحشوه. يعني ممكن تستعملوا اي حاجة، اي صوص عندكم ممكن تستعملوه. وها الحشوه ديالنا واجدة، نتلاقاو ان شاء الله باش نديروهم في الخبيزات ديال الطاكوس. ناخذ ورقة ديال الطاكوس، كنقسموها على جوج، كناخذوا الفرماج مثلث كندهنوا بها الطاكوس ديالنا. كندير واحد المعلقة عامرة ديال الحشوه. نخليوها تتبرد شوية عاد نستعملوها على هذا الشكل. كنزيد واحد شوية ديال الخس اللي قطعناه رقيق بزاف. كناخذوا موتزاريلا نوعية جيدة، انا هنا استعملت or blanc. صافي هنا كنحاول نجمعوا هاد الجنب هكا. العجينة على شكل مستطيله. كنقاد البريوه ديالنا على هاد الشكل. وهاد الزوائد كندخلوهم هنا. وها الطاكوس ديالنا واجد. هنا من بعد ما كملت الكمية ديال الطاكوس اللي عندي، هنا خرجت ليا تقريبا 12 ميني طاكوس. دابا غادي اما غنستعملوا مقلاة باش نطيبوهم، او اللي عنده الاله ديال البانيني يكون احسن. ومن بعد نتلاقاو في النتيجة النهائية، وشكرا لكم. ميني طاكوس ديالنا من بعد ما طيبناهم، الرائحة شهية جدا. بقاو معايا ان شاء الله باش نقدموهم في الطبق النهائي. ميني طاكوس ديالنا واجدين، كنتمنى انهم ينالوا الاعجاب ديالكم. غنجربوا ناخذوا وحيده نقطعوها باش نشوفوا كيفاش جات من الداخل. صراحة بعد الريحة ديالهم كتشهي تبارك الله. كيجيو معلكين زوينين، كنتمنى انكم تجربوهم، كيجيو غزالين وخفاف. وهادو هما ميني طاكوس ديالنا، كنتمنى انهم ينالوا الاعجاب ديالكم. كنشكركم بزاف على المشاهدة ديالكم والتشجيعات ديالكم. ما تنساوش ديروا لايك الى عجبكم الفيديو. شكرا، والى فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.